واحد ترحم في الدار في هذا على بالك. نوليو نبيعوها فرات. بالنسبة لي هذاك الواحد اللي نخدمو الطرف فرات. بس واش دير؟ واش ما تصلحش؟ وشك ديما جابد روحك علينا، روح تقصر معنا شوية. نديرو لها نهار. ما تقوليش نديرو لها نهار، والله غير عندي شوية شغالات كنت نطلع عليك. فاهم مليح. شعيبه انا صاحبي هذا هو كان والله غير كيف بيبو بيبو. والله غير قلت لها بيبوش. سيريو عاود كارتي بصح السيدة محروق الحاج الناس كل على بالو بيه واش يدير. على بالي واش راني ندير الحاجة ها فوتك ماكش نتاع المجامع هذا كامل. على بالي واش راني ندير اخويا، كنا على بالي على بالي. حتى بيبوا الحاج بقي صاحب تاع ما ندير والو والله نقدر. يا ودي تبان لي السيد ما كيحشم برك واش بيك تاخذ. والله مش نروح ندير معاك البوسطه وراح ندير بوسطه تاع تاع ودي يضرب برك الحاج تاع جايين يدير في الدار ما يحاول يدير والو. عجبتك الشامية؟ مليحة زدت لها خالية، زدت لها الطربي. بار مليح هذا. وصاحبك هذا جديد شكون؟ هو معايا normal هذا تاعنا. تاعنا. هو اللي يخدم معايا. والله جوايه المغرب راح نصنع مليحة. قلت من بعد اذا دخلت نصنع الكرام هذا كيما démodé، من بعد دخلت نصنع الزنبيل. يا خويا روح دير راي. وناكلو خبز كل مع بعضنا خاوه. مليح عشت ما نقولك حاجة في بقات واحد باكيطه نكملوها في الليل نجي عند صاحبي تليفون بيناتنا. مليح لا بينك يا صاحبي. ولا مع نونو ولا كيفاه؟ حتى نونو صاحبي انا هو مول الشيء. فرات السلعة نحكي لي على السلعة مليحة برك. مليحة صاحبي بالكارون. فرات كنا نخدموا مع بعضنا ديما نونو بعد ما تلعب معايا. لا هو راس خلاص السيد يفرسنا. انا عيطت له برك يجي. واش اخويا كان كيحكي الصح لا ولا واش لا والو. يا خويا تحت غتشكل فينا مقسم الفيديو. فيديو تاع انستغرام انا برك انت معانا برك. الحاج تم كيعيط كرواح خويا ها هو كاين راه مصطفى مع السلعة. وين السلعة خويا؟ انا نعطيك واحد الامانة ما تخاف ما والو راح تهزها تحطها هذا مكان ملابسه صحيح. هذاك الاحتراف فهمت ملاريا كان فوق كنا السيد كنا تيف ساعتين وروح ما تكسر راسك ما والو ما كاع داريس. هزها. تحطها تليفري. والصلاة وعلم يا خويا مليح العلم صاحبي. يا ولدي confiance الحاج c'est bon، خرجنا من غرقه صاي افرحوا ويو صاي ماذا بينا هنا صاي. شبيك اخويا؟ واش هذه الحكومة؟ واش الحكومة؟ هي الحكومة وراك السلعة، وراك السلعة، السلعة، السلعة يا ودي ما كان والو، كاينش السلعة، كاينش السلعة. اسكت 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 اسكت. عندك نص ساعة في يدك، اسكت برك. كاينش السلعة ساعة في يدك، شكون ساعة في يدك، ما كان السلعة نقتلك، روحي بصواردها اجري. جربت هذوك؟ جربت هذوك. واش قلت لك؟ واش قلت؟ غير سمعت. وصيتك ولا ما وصيتكش؟ قلت لك هذوك عبادك ماكش qualité تاعك. والله غير سمعت. قلت لك ماكش qualité تاعك. والله عرفت تحط راي في معاك. صافي شوف راهم جاي يحوسوا عليك ضبطه، جبت روحك المدة هذه. ما تبانش بداك التصويره هذه، ما تبانش خلاص. روح تخبى، تجي تخرج من الدار مليحة، خلي تصفى تبرد الضربة وبان او بيناتنا التليفون عندك. صح ربي يعيشك يا صاحبي. الله هاد الحلال يروحوا نتصرفوا. ارواح تاعها، روح صاحبي. لا تحوس عليه. وين راه صاحبي؟ نتقاتل معاك. تسرعوا الطفل صغير مسكين هكا، شفتوه عاقل ديو الشيء هذا. ولا تبقى تخطب تاع زوج كلمات وراه صاحبك، وراه صاحبك. صاحبي ما تجيش تحوس عليه. ريح خليه خليه. اسمع روح قول صاحبك السلعي راجع روح برك ما تشوفش معايا، روح قول له تولي. ايوا اخويا واش لحقتكم الامانة؟ نقول زوج كلمات انا نعرف الصوارد ولا السلعة تاع الحرب، انت ما نعرف لا تمسح لا الحكومة لا ربي، يا راني جاي. انا رحت راك تما نافيكي صوارد، نافيكي سلعه، ندير بحال الزامو على بالك. راني جاي، ماكش ما يكون عيط ليا، ما تطولش. وراي السلعة يا ودي، وراي السلعة ناظر معاك، وراي السلعة يا ودي محمد. هيا وروح صاحبي وين راك انت؟ يا ولدي وكي جاني الدنيا وهد عليا بالموس اخويا وجا يقيسني في وجهي، وش بيك انت؟ ارواح لي وحاكمني وندير وما نعرف. ارواح فرسني 5 دقائق نلقاك عندي، ما تطولش عليا. حكمني جا يقيسني في وجهي، طلعوا من الدار. وجاني واش الزام هو؟ براك يا صاحبي براك، هاني جبت الامانة تاعي، اخرج لي قبل حق دارك. مليحة صاحبي صح.